السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد عند سيمو Ameublement. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوف معكم هاد l'appartement اللي صغيرة ما كبيراش بزاف، كيفاش فرشناها كاملة بالصالون ديالها، بالبراداج، بيوت النعاس، بالماطلات. غنشوف معكم حتى les matelas الايطالي اللي بزاف الناس كيسولوا عليهم، وكيفاش اننا درنا لهم واحد الصالون اللي رومي كما كتشوفوا، عوض الصالون البلدي اللي كياخذ بزاف ديال l'espace، surtout بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم ديور صغار او ديور في الاقتصادي، وبالنسبة لهاد la nouvelle génération اللي ما كيبغوش بزاف الصالون البلدي، ما كيكونش كياخذ لهم واحد المساحة كبيرة في الدار، alors que الدار عندهم صغيرة. بالنسبة للصالون راه حنا كما كتشوفوا قسمناه، خدمنا غير على شكل L باش الحيط الاخر يبقى لنا خاوي، نديرو فيه bardage ويعطينا واحد la vue زوينة في الدار ويعطينا حتى المساحة. بالنسبة لل R خدمناه بالبيج على هذا الشكل كما كتشوفوا، matelassé في الظهر و matelassé لتحت. l'accoudoir اللي ديما كنهضروا عليها راه ما كنساوهاش، ديما هذه راه هي اللي كتعطي الديكور كاع لهاد الصالونات الجداد، بال socle ديالها كيمشي في la même couleur. بالنسبة للكنابيات راه خدمناهم في البيج مفتوح شوية باش يعطينا واحد الديكور زوين في الدار. خدمنا لهم واحد الفرماجه الوسط، وخدمنا ال canapé الاخر كله matelassé، درنا لهم واحد la petite accoudoir الوسط من الكنابيات باش يعطي اختلاف شوية على الموديلات الاخرين. خدمنا لهم bardage بنفس اللون ديال les accoudoirs وديال ال socle بال LED هابط من الفوق حتى لتحت، الرخامه ديالو في الوسط جات في البيج حتى هي باش تمشي مع الصباغه وتمشي مع الصالون. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على ال bardage، راه ال bardage عندنا بزاف ديال les modèles، راه كاينين sur la page ديالنا انستغرام، ولا تقدروا تصيفطوا لنا message غير في النمرة اللي كتبان لكم دابا، نصيفط لكم كاع les modèles. ديك الساعة راه كناخذوا لكم العبار وكنعطيكم les propositions ديال les modèles غيجيوكم في الصالون اولا في بيت النعاس اولا في المرح، وكنمشيو معكم على le besoin ديالكم وال budget اللي عندكم. مثلا كنتي باغي تخدم شي حاجة غير رخيصة، راه كنديروا لك غير شوية ال bardage باش يتقام لك رخيص مع شي بيفي اللي كيكون زوين. المهم ça dépend على le client و le besoin ديالو. وبالنسبة لل LED راه هو اللي كيزين ال bardage، بزاف ديال الناس كيخدموا ال bardage وما كيدخلوش مع الضو. الا ما دخلتيش مع الضو راه بحال ما درتي والو، الضو ضروري تدخلو مع ال bardage وما ديرش داك الضو المعيق. مثلا دابا اغلبية الناس كيديروا غير السينتا مورا الرخامه، داكشي ما كيجيش زوين في الديكور. par contre هاد les LED اللي كيجيو هابطين من الفوق حتى لتحت كاينين بزاف les modèles فيهم، هما اللي تيعطيو واحد الديكور زوين بزاف في ال bardage. وبالنسبة les tables basses بزاف ديال الناس كيسولونا عليهم. les tables basses راه كيمشيو بال pack، سوا كتاخذ وحده، سوا كدير جوج، سوا كدير ثلاثة، سوا كديرهم صغار، سوا كديرهم كبار، على حسب le besoin ديالك، على حسب انت شنو بغيتي. بحال دابا هاد الناس بغاو يكونوا كبار شوية حيت كيجيو عندهم الناس بزاف، كيجلسوا عندهم الناس بزاف، مشينا معاهم على le besoin ديالهم، واخا جاو كبار عطاو ديكور زوين، يعني مستافدين منهم au même temps عطاو ديكور زوين. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على بيوت نعاس parentale، راه كاينين بزاف ديال الموديلات، يصيفطوا لنا غير message في واتساب راه نصيفطوا لهم كاع الموديلات اللي عندنا ب les prix ديالهم بالاثمنه ديالهم، وراه هما غادي يشوفوا الحاجة اللي عجباتهم نخدموا لهم عليهم، ونشوفوا حتى البيت اللي عندهم نعطوهم les propositions ديال اللون اللي يجي معاه، ديال الموديل اللي يجي معاه. بحال هاد الناس راه عزلوا هاد الموديل في البيج غادي بالذهبي ب les coiffeuses ديالهم بحال هكاك هابطين، وخداو عندنا هاد الماطه ديال الطاليان اللي بزاف ديال الناس كيسولوا عليها. هاد الماطه ديال الطاليان راه فيها بزاف ديال les qualités، فيها شي ماطلات اللي كتحلهم ما كيتنفخوش، ما كيشدوش كاع la forme ديالهم، فيهم اللي كيدغيا كيهبطوا، حيت بزاف ديال الشركات كيدخلوا هاد الماطلات. بالنسبة للماطله اللي عندنا حنا راه فيها 10 سنين ديال ال garantie و médicale، مزيانه للظهر، الناس اللي كيضرهم الظهر، الناس اللي عندهم sciatique، وحتى بالنسبة للناس اللي يلاه تزوجوا، بالنسبة لاي واحد هاد الماطلات médicales ومزيانين ورخص في الثمن par rapport الماطلات الاخرين. بالنسبة لل rangement ديال الناموسيه كنخدموا على هاد الطريقة، مقسم على جوج، كيكونوا فيه اربعة les montisseurs، ما كيكونوش فيه جوج تاع المونتيسورات، كيكونوا فيه اربعة باش كيطولوا معاك فترة طويلة ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لهاد les matelas médicales راه كاينين حتى في ناموسيات ديال البلاصة، حتى بالنسبة للدراري. الصغار راه اولا ناموسي ديال البلاصه، ولا شي واحد كينعس ناموسي ديال البلاصه، راه كاينين disponibles ومزيانين للظهر حتى هما و médical وفيهم garantie ديال 10 سنين. بالنسبة لهاد la chambre راه خدمناها ليهم بناموسيات صغار bleu royal، rangement حتى هما باش الناس يستافدوا منهم، حيت ما عندهمش المساحة كبيرة في الدار، يعني اضطرينا اننا نخدموا لهم كلشي rangement. وال rangement راه ديما كيبقى احسن من ماشي rangement. درتي ناموسيه ديرها rangement، من الافضل تكون rangement باش تستافد منها حتى les couvre-lits مثلا ديال الدري او الماطات او داكشي كتخشي كامل تما لتحت. وهذا هو الشكل النهائي اللي طلعت به هاد l'appartement، واخا صغيرة ولات كتبان كبيرة مع هاد البارداج ومع هاد ال séjour، احسن من انهم كاع يديروا صالون بلدي ويستافدوا منه يجلسوا فيه، ماشي بحال الصالون بلدي، حيت الصالون بلدي راه اغلبية الناس ما كيجلسوش فيه، كيكون غير ديال الضياف. وهنا على من après درنا لهم عندهم هاد l'espace صغير، درنا لهم واحد salle à manger، les chambres à coucher طلعوا زوينين بجوج وبثمن جد مناسب والجماليه في المنظر، الدار طلعت تبارك الله زوينة. ومرحبا بالجميع، اللي خصاتو شي حاجة يتواصل بنا عبر رقم الهاتف اللي مكتوب في الشاشه، راه عندنا بزاف ديال les modèles نصيفطوهم لكم ان شاء الله في الواتساب باذن الله.